السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جيت لكم بجديد جلابه المغربية، جديد موديلات عيد الاضحى ان شاء الله. فكنتمنى هاد الموديلات تنال الاعجاب ديالكم. وندوزو لهاد الموديل الاول اللي هو هاد الجليليبه هادي اللي كتجي بالقفطان هكا مزوق وكتجي بزوق المعلم. كيف كتشوفوا القفيطين غزال، كيجي هكا مع المجدول. وهاد الجليليبه هادي اللي كتجي بالطرز كيف كتشوفوا هاد الباندات هادو اللي كيداروا هنايا في جهة الصدر، كذلك تقدروا ديروهم في الكميمات، كيجيو هكا واجدين، كتقدروا تشريوهم واجدين وتخيطوهم في الجلابه. كتجي فصاله مخزنيه، الكميمات هكا كيجيو large. وهاد الجليبه هادي حتى هي تقريبا نفس الشكل، كتجي هكا بالطرز والبرشمان، كميمات مدخلين عليهم ثوب اخر. كتجي فصاله مخزنيه، فتيحات في الجناب. هاد الجليبه هادي اللي كتجي بالطرز وزواق المعلم. كيف كتشوفوا معايا القفطان هكا كيجي بموسلين، فصاله مخزنيه، فتيحات في الجناب، لوينات غزاله. شوفوا ال bleu ciel مع الموف جا غزال. حتى دوك الخراط في الجناب حتى هما جاو زوينين الجلابه. شوفوا هاد الجليليبه هادي اللي كتجي هكا بالعقيق في جهة الصدر وفي الكميمات، كتجي فصاله مخزنيه، فتيحات في الجناب، موديل انيق. الجليليبه هادي اللي كتجي بزوق المعلم، كتجي هكا كلها بزوق المعلم. فصاله عادية. لوينات هكا جاو غزالين. دابا ولاو بزاف ديال الالوان في الكريب، كاين اختيارات عديدة. كيف كتشوفوا عاوتاني هاد الجلابه هادي كتجي بسوق المعلم. هاد الموديل هذا déjà شفناه بزاف د المرات. كيف كتشوفوا كيجي حتى في الكتف سوق المعلم. الجليليبه هادي اللي كتجي بكريب ديال الجوهرة، كيف كتشوفوا كتجي بالرانده ديال الحصيرة، كتجي مع طرز والعقيق. كيف كتشوفوا القفيطين ديالها موسلين. جليليبه جمعت ما بين الرانده والطرز والعقيق، جات غزاله، خدمة اليد سبحان الله كتبان يعني انيقه. والجليليبه هذه كيف كتشوفوا اللي كتجي بالعقيق، شوفوا الفصاله كيفاش جات زوينة، فصاله عادية. ملي كنقول فصاله عادية يعني كتكون فصاله ما هي مخزنيه ما هي évasée. وهاد الجليليبه هادي اللي كتجي هكا بالعقيق كتجي فصاله مخزنيه. وهاد الجليليبه هادي بزوق المعلم، هابط حتى لتحت. وفي الكميمات. القفيطين ديالها موسلين. شوفوا زواق المعلم حتى في القب. الجليلبه هذه اللي كتجي هكا بالطرز، طرز المسلول وبزواق المعلم. توب ديال المسلين في الجلابه وفي القفطان. هاد اللون الاصفر صراحة كيجي زوين في اللبسه. انا وصلت لنهاية الفيديو، كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايك، اشتركوا في القناة باش يبقى دائما يوصلكم الجديد. فنخليكم تشوفوا باقي الموديلات. السلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.